السلام عليكم. وحينا حاجي النبي عسل انت. سليم النهارده عاملين له مفاجأة كده لذوذة جميلة وبسيطة كده على قد ايدينا، عشان الأستاذ الفضيل الباشا الأمير الإكسلانس الصغنن ده مريح ماما في البيت وبيساعدها في شغل البيت، فاحنا قررنا ايه نفاجئه بحاجات حاجة بسيطة كده. جبنا له كرتونة بزيادة. فرحان يا باشا؟ بص دلوقتي هنعمل ايه يا جماعه؟ هنفتح له كل الكرتونه، هو خليه هو اللي يفتحها ويشوف المفاجآت اللي فيها وكده كده احنا رايحين عند والدتي النهارده ورايحين عند رودينا وريتال وبتاع، فبدل ما كلهم يبوظوا عشان احنا ما عندناش القفله البتاع اللي بتقفلها، فهناخدها ليهم برضك ياكلوها معانا. اوكي؟ هجيبها هنا. خد يا باشا بسم الله. كل ده لا اقف بقى، هنفتح بنظام. بص يا سيدي انا عايز نظام. عايز ايه؟ نظام. احنا هنعمل ده كله كده عشان بس ايه نوري كده برضو ايه الناس معانا الهدايا اللي هتطلع لك. اوكي؟ انا خد دي اول واحده عشان شكلها تقيله كده. انا صغير. تعالي يا باشا تعالي سلمي كده على مملكتك. وحشوني يا احلى مملكه في استنى يا سيمو، استنى سيمو، خلي ده اول واحد. كتير. خلي كله هنا عشان سليم يفتح واحد واحد. خد يلا. وده اللي فيه برضه. بص من هنا بص اهو، من هنا كده افتح. يلا انا وانت مع بعض. ها افتح. بحب قوي افتح بزياده، ده ببقى متحمسه كده. ايه ده؟ استنى مش عارف تطلعها حاجه كبيره. دي حصاله. واو! عارف الحصاله دي بتعمل بيها ايه؟ بتحط فيها الفلوس. انا هاكل بقى قبل ما انتوا تخلصوا كده. لا ما تاكليش حاجه، كله بتاع سليم. احنا جايبينها لسليم. خد يا سليم. بص يا سيمو دي اسمها ايه؟ حصاله. برافو. يلا نحطها هنا بقى كده. يلا شوف اللي بعد. هتفتح معاك من هنا. يلا اهو. اللي اتفتح فين ده؟ اهو ده. ما تاكليش. اهو. ماما ما تاكليش. اهو. نحط بقى ده هنا كده. يلا خد يلا افتح معايا يلا. افتح. يلا افتح يلا. افتحوا كله. بس بالراحة. ايوه كده اهو. ايوه كده. افتح برافو. ها فين اللعبة اللي جاية بقى؟ الهدية المفاجأة. مسدس. واو! ده اسمه ايه؟ مسدس. حلو برافو. حطه هنا برضو. يلا شوف اللي بعده. بس انتوا لو ملاحظين هو مش واخد باله من البزيادو نفسه، هو كله واخد باله عايز الهدايا اللي جوه. هو بيجيبه عشان دي حاجة بتفرحه. هو بيجيبه عشان الهدايا ويدي الشيبس الكربس لحبيبه. يلا افتح معايا يلا. ايه دي؟ واو، انت بتحب مين بيلعب كوره؟ محمد صلاح. هو ده محمد صلاح اهو. محمد صلاح مين يا ست؟ دي الزمالك. استني بس كده يا عم. زمالك ايه؟ اهلي والله. والله لا طب زملكاويه. افتح الهديه شوف. ما هي مكتوب عليها الزمالك. بص اهو اهي مكتوب عليها الزمالك اهي. والله ابدا. ماشي خلاص دي نخليها بقى لاي حد قابلنا زملكاوي نديها له، ان احنا برضك عندنا روح رياضيه. ما انا زملكاويه. بس يا ماما كنت تفهمي كوره اصلا. مين بيحب بابا؟ أنا. مين يروح بابا؟ أنا. سيبك من ماما دي عشان عماله تاكل مننا الحاجه بتاعتنا، احنا ماشيينها خالص. يلا افتح ده يلا. استنى افتح من هنا. ها ايه دي؟ ايه دي؟ مطالة. لا ده ماسك ده. لا مطالة. لا ده ماسك. ماسك اللي بيتحط على الوش. لا طب تعالى نسأل الناس. طيب يا جماعة ده نضارة ولا ماسك؟ اهو نضارة دي ولا ماسك؟ هنشوف بقى هم يقولوا لنا. يلا نفتح اللي بعده. يلا بينا كده احنا فتحنا 4. يلا يا باشا. ده شكله خفيف ما فيهوش حاجة. لا. ها شوف. ايه ده؟ اسويرة اهو. يبقى اديها لماما. دي حاجات بتاعت بنات. برافو تلاقينا اسويرة اهي. يلا شوف اللي بعده. ميت. ده. شوف مش انا اللي بشوف انت اهو. واو عربية.
بس ماله بتفاجئ مش هو. هي هبه الحاجات دي كانت بتطلع له قبل كده كتير؟ اكيد طبعا، كل ما اروح السوبر ماركت يجيب له كيسين 3. اصل ما بيتفاجئش. شوف يا سيدي هتفتح لك انا. ها؟ ها؟ تاني ستة. تاني ستة. مسدس؟ صدقني. ماشي يلا جيب اللي بعده. ولا ممكن نجيبها طبق ليه؟ كده وتعيش. انت مش شايف؟ طب عايز ادور لك انا. اهي. لا مفهوم. اللي بتطير فوق لا. بتطير تحت. برافو. طب هنحط الهدايا هنا وبنحط الزيادة هنا. يلا الاخير اهو، ناقص واحد كمان غير ده. بيحضر. يلا ايه دي؟ ايه دي؟ عطا. اوه ماي جاد، على رأي ماما. اللي بعد اخر واحد ده جاهز. مفيش حاجة. لا في. في؟ طب هات ده بصلك كده. هات هتقلب لك كده. لا مفيش. دي كده جيبها طبق. لا مفيش. جيبها مفيش طبق. والله مفيش. جيبها طبق. اجيب طبق؟ هاتي له طبق يا هب. لا ما هو اصل مستحيل يا ياسمين تلاقي كله يبقى كسبان. ده انت طلع لك كده كام كيس؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هو في 10؟ طلع 9 كسبانين وده ال10 ما فيهوش. ادي 1 هديه 2 3 4 5 6 7 8 9. بص ما فيش حاجه ازاي؟ لازمته ايه الطبق لما انت جبت الطبق وحطيته على السفره؟ ما كنا حطيناه على السفره وريحنا دماغنا. هو ده الطبق اللي انت جبته اللي عمال تشقلبه ده؟ فين؟ نرجع قلبتي. نرجع قلبتي. انا عايز اسالك سؤال بس، سؤال. ايه لازمته الطبق؟ احنا جبنا طبق ومفروض كنا الطبق ده كان فيه مشروع ان نحط عليه يعني اللي هو البوزو ده بزياده. فالطبق دلوقتي فاضي وبزياده كله موجود على السفره. هل انت هنا؟ هل انت هنا يا فنان؟ بزياده هنا كان المفروض يبقى في الطبق. ممكن نحطه؟ ده فنان. طب هنا اهو قد كده. حطي بزياده في الطبق. انت برضه بهدلت السفره. مبسوط يا عم سيمو؟ هتسمع كلام ماما كتير؟ تخرج الحضانه كده تروح الحضانه لوحدك؟ انت سوبر هيرو. يلا نقول لمملكتنا باي يا اصحابي. باي يا اصحابي.